Hello guys, it's been a while. آخر مرة عملت فيديو أنا وملكة، برشا حاجات تتبدل. عامين. اخر فيديو انا وياك. حاجة ممكن بتصل على أصحابي اللي هي تعرفها، عملت لهم follow على انستغرام ولا معها على الفيسبوك، وبتصل بيهم وتقول لهم اللي أنا على أساس أنا قلتها لي أنا معاهم، وهي بتكلمهم ونشوف شكون اللي باش يكذب وشكون باش يقول الحقيقة. حاضرة ملكة؟ هي مش كلامهم، شو نقول لهم؟ كي يسالوني علاش حاجتي بيك شو نقول؟ قول لهم اخي فارس تو بحذاكم راه يسأل عليه يروحوا، قولوا يروح، تليفونه مسكر وتليفوني انا اهو، نشوفهم هما باش يكلمونا ولا لا. مش تحط تليفونك mode avion؟ لا لا. Puisque ما انت قلت تليفوني مسكر. اي اللي تكلم فيه ما تحصلتش عليا. فهمت؟ Okay. اول عاود نكلمو. مش شيء ما خاطر كنا معاه. كانوا مريم، كانوا مريم. مريم بينانتي. مش ما تهزش عليا مريم. ترى كنت نعطيك numéro واحد. ما عنديش فلوس في التليفون. ويا ربي على الفقر. خصني يزور صحابي. الو. الو مريم. اهلا مريم. بالله فارس قال لي اللي هو جاي بحذاك، كان بحذاك قولوا يهز علي التليفون خاطرني ما تحصلتش عليه، راهو با يسأل وينو. شنو؟ قال لي اللي هو ماشي بحذاك ونطلب فيه مقبلة ما تحصلتش عليه وبا حاجتو بيه. انا هو وقتاش قال لك جاي؟ خاطر apparemment يظهر يتعطل في 8 مرة. من قبيلة راهو خرج. اي تعرفني نسكن بعيدة عليكم. معناها خرج هو تو مش بحذاك خاطر با مقبلة يسأل عليه قال لي كلم خوك وما يهزش. ليه خرج تو يوصل. باهي باهي. بلاي حاول كلمه، كان هز عليك قولوا راهو با حاجتو بيه ولا يكلمني انا. باهي باهي okay. هاي bye bye، تصبح على خير. Bye. I told you she's a good friend. ترى يا اخي خدمت حايلة. هي ça va. كلمة كلمة. شو نقول لها؟ قال لها نفس الكلام قلت لمريم. استنى في message من مريم. بس يسكت. الو. يا غادة اسمعني، قل فارس يهز عليا التليفون تتقابلوا كل ما بعثكم من قبل نكلم فيه ما يهزش. نحن باش نتقابلوا معاه؟ اي قال لي خارج مع غادة والاخرين والكل ونكلم فيه ما يهزش وبا يسأل عليه من قبيلة، من قبيلة خرج. باهي تو نكلم. كان معاك هو ولا كيفاه؟ لا ما كانش معايا الحقيقة. باهي باهي حسي حاول فاهمين باش نخرج نكلمو. حاول تحصل عليه وكل وقولو يكلمني. باهي bye. Bye bye، تصبح على خير. Bye bye. غدا. هي قالت لي تفهمنا باش نخرجوا هيكا quand même. اش قالت لك؟ مريم كلمتني. يسوس. طمع الصوت. Oui سام. الو. الو. شبيك؟ وينك يا شباب؟ مانيش في الدار، علاش فاهم؟ مانيش في الدار، بالي بيك ماكش في الدار. What the fuck، مانيش معاك ما stories اصلا. من كذبات العالم الكل، ما لقيت ما تكذب كان هي انت جاي حدايا، معناها ce point. What? What? Qu'est-ce que tu veux faire? شفما؟ بيس بركة توا كلمتني. Impossible، شبيها اش قتلك؟ قال فارس خرج في الدار من الدار ماشي بحذاك، وينو خرج من بحذاك ولا؟ اش قلت لها انت؟ خرج من بحذايا. قلت لها اللي انا كنت ماك تعرف دارنا بعيد على داركم. قلت لها المهم انا كنت بحذاك. قلت باهي okay باهي نكلمها bye. خلينا نشوف. Okay bye bye thank you bye. Oui غادة. اسمعني قالت لي اللي نحن خرجنا معاك ولا شنو؟ اي ودرا شنو وزعمة زعمة ونتا انا نندر من ميدر. اي كلمنا معاش قالوا لي موجوعين عليك ولا شنو؟ انت اش قلت لهم؟ قلت لهم هنا فاتتك. اللي انا؟ فاتتك. والله ساعدك باهي باهي. شكون كلمك مد مالكا؟ كلمتني المسكة قالت لي بوكي يكلم فيك ولا شنو ودرا شنو، حسيت فزعتني. باهي okay باهي thank you باهي تربحك بقى. نقول لها كنت معهم في الخارجة. باهي okay كنت تقرا ما خرجت. كان كلمتني شنو عاود كلمتني شنو نقول لها؟ قال لها اللي هما خرجوا وانت ما خرجتش وتصيروا اي كلمة، هم انا خرجنا مع بعضنا وانت ما جيتش. باهي نقول لها انت جاوبتني على التليفون. قال لها من فيسبوك مريم حكيت معك ولا حاجة. باهي bye bye bye. لحد الان مريم تكذب معاك. مريم pro max وغادة no. غادة ما تحبش الكذب. نكلم سلسبيل. سلسبيل تصورش تهز مكان. اش قالت لك غادة؟ قالت لي راهو خرجوا مع جماعة وانا ماشي باليش، هاو كلمت مريم توا. بي او ما غادة طلعت غلطتها، تجرب كلام سلسبيل. غادة بعثت لي كيف قلها okay thank you. قلها okay. كلموا سلسبيل. سلسبيل بعثلها message. مشيش يكلموها الجماعة. ليه؟ شوفوا الصفحة. متهزة؟ ديري راقدة. ما تعرفش. ميت بس كنت تتكلم نسيمة. قالها اي قالها. شو نقولها؟ قالها هز زمان. ليه ما نجمش نقول لها هز زمان باش نجبرها الطفلة، تو نبعث لها message. ليه يا مالكة؟ قالها نجم نكلمك. باش شكون اخر؟ خلينا نجيبو غادة نقولها. okay. thank you. مالكة راهو خرج مع جماعة وانا ما في باليش. okay. كلمت مريم تا. قولها okay مروح معاه. قولها okay merci وكها. okay ان شاء الله ميرسي. حسيت باش يعملوا لي boycott صحابك. يوليو نكلمهم باش يحطوني في liste noire. باش نتكلم. سلسبيل يا اخي تكتب لي الفلوس. قصة حياتها. والله مانيش نحب نتعرف راني. باش كنت لي vocal قولي لي تحب okay. مثلا قلها توما كزال روحت. قالت لي مهم لبيس بركة فارس لبيس. نحبك. ميرسي. salut سلسبيل اسمعني ليلي. انت ملكة في تقدر تفهم. الو سلسة اسمعني، فارس قال لي انتم خارجين مع بعضكم قبيلة نكلم فيه با يسال عليه وما يهزش علينا التليفون، معناها كان ما قبيلة مشي ولا مازلتوا خرجتوا ولا حاجة قل لي كانوا معاك مازال ولا تعرف عليه وين مشي بالله قل لي، ولا قول له يهز التليفون اما معناها هك تكذب. قالت لي والله مش معايا أمينة. سلسبيلة بعتني. قالت لي ليه أمينة تو في الدار سكو كنتوا مع بعضكم. قال لك اسأل بها على النسيمة، قال يعني هو كان معاكم. شي بلوكي صعبك. سلسبيل كلام شيء. طب واش قالت ما تحب حد يكلمها؟ مسكينة. قالت لك؟ قالت هز عليها زعما. ليه حتى تجاوبني. okay. تو مش معايا روحت انا من بكري، استنى لحظة كها. okay كاين سلسبيل كلمتني قالت لي فارس اسأل عليك يا هم. قل له يروح ان شاء الله ميرسي. اصلا بعد ارجع لمريم كلمها قالها لي انا قلت سميت عندهم في الدار. ليه قلت لها خارجين كيفاش نقول لها بتكلم كلموا جيهان زعما. okay هسه جينا برشا ما حكيناش. سلسبيل قالت لي شنو نقولها اجري في ساعة يا فارس، قالت لي قول له هذا التالي شنو تعلق. شو نقول لها من بعد كان رجعت لي؟ ناس قالها لي احنا توا مروحين وصرنا في تاكسي وانا كلمتك بتليفون مريم. وانا مريم اصحابي انا غادة تي غادة تي. عايزين الو جيهان ça va؟ اسمعني، فارس قال لي انتم باش تتقابلوا كل ما بعثكم من قبيلة خرج نطلب فيه ما يهزش عليا، وبا يكلم فيه وما يهزش، وبا تحير عليه بالله كان كنتم مع بعثكم ولا نعرفش. انا كان معاك فارس. هاي. انت شكون تكلم؟ نكلم فيك، قال لي باش نخرج مع جيهان شو نعملوا قهوة والكل. انت جيهان؟ شكون جيهان؟ هو حداك تو تبارك عليا. نقصروا في samedi soir. OK، نعمل فيديو على اليوتيوب هذاك علاش. قالت لي راهو با يتكلم، قلت ليه علاش؟ حزيلو، سلمني على ام برك امك من بعد، خلينا نكمل كمل لعبتها نرجعوا لك. normal. على امك برشا بقى. على فوق. مريم عاد تكلمتني. ارجع لها. اسكت باهي. هتحط. اسكت فارس. مريم. الو، اهلا مالك. تحصلت عليها؟ اي، وهاو جاي. اي، ما قالكش وين وصل؟ لا. باهي حسيلو طون بلي حاول كلمة برشا مرات، خاطر انا نكلم فيه ما يهزش عليا راهو الكلب. باهي OK. باهي، قولوا با حاجتو بيك، روح. باهي. bye bye. bye. سلسبيل قالت لي باهي باش نقلها انا روحت بكري خاطر با صعيب، هما توا مروحين. هاني قلت لها شنو هي الحكاية. قالت لي شنو قلت لها؟ سلسبيل قالت لي هاو كلمني بتليفون مريم توا مروحين، استنى في التاكسي. انا روحت خاطر با صعيب الله غالب. اسكت اسكت. يا اخي وينك يا اخي؟ انت نروح، انت وينك؟ تمام. وين هاني توا نروح؟ What do you want? I'm not alone. What do you want? اختك بكي وهي تكلم فيا، بوك حشتو بيك وما يهمش يتحصلوا عليك ولا ce point، معناها انا اللي نكلمك مرة الاولى تحصل عليك وهما ليش فما. باهي، I will call them. my. شنو؟ تنكلمهم. انت وين؟ انا؟ احنا we are pranking you on YouTube. Wow nice. تعرف شنو؟ نقولها ربي. كنت نقلها انا قاعد البيت عندها. normal، شوف عندي تصويره كل شيء فيها. Hi. So you are a good friend, by the way. Yes, I know. غدا she's not. بعتني. غدا بعثت لي message تعال لي فارس كلمك وينو؟ وبعثت لاختك. غدا بعتني. سلسبيل سلسبيل قالت لي با صعيب روحت، اما هو مريم في تاكسي هم جايين. Okay. Okay. And I need to go. Okay. We will talk about it. Bye bye. Bye. هكا هو يزي. شكون مازال؟ عمر من prank شيماء. The last one وكا. ونسيم من بعد كي ترجع، نسيم اش تقول لهم بعد كي ترجع؟ قال فارس كان خدت تليفونه كان مسكر وكا. شو لها شيماء؟ خرج فارس بحق شخص شوية يجيك توا. قال خارج لك شنو؟ قال راه ما حبش يهز. قال جاي لشيماء وخارجين. شيماء كنا معانا. الو شيماء، اسمعني يا اخي بالحق فارس خرج معاك توا ولا يتلف؟ شنيا؟ يا اخي فارس بالحق خرج معاك توا ولا يتلف؟ واه اش معناها؟ ما فهمتش. قال لي باش نعاود نخرج انا وشيماء، وقال لي كي يجي با قول له راني خرجت مع شيماء. ليه ما خرجش معايا؟ مالا خرجت شي من زعما؟ والله ما نعرف. كلمة. باهي. يا ما قاليش انا السخطة هيدا. شفت خرج من غيرنا تو نوريك فيه. اي لازم نمشي لل club جون جون خمي. حلو. هاي bye bye. شوفوا قول لي مالا. باهي. Bye. Okay, bye. Okay. Oui شايم. يا سخطة وين مشيت؟ تنزي على شو؟ على خاطر كلمتني ملكة قالت لي خرجتي خدمتي وفاش قلت لها ليه؟ اي ما انا قلت لهم خرجت معاك. باهي. بعتني. شنيا؟ بعتني. قلت لها ليه؟ باهي okay مركز يهمك كفاية، مركز يهمك كفاية. اما هي على بوك خاطر. اي شيء كفاية. باهي okay. Bye bye, bonne. يا سخطة من الأول. Si bonne nuit. Si. Bye. شو كان جاي ما في بالهاش، كان جاي في بالها ما تبيعكش واضح. Bye bye. هاي زي واش كان منابت في اليوم حيرام تو الساعة أصلا 9 بإيجا الريتيو صديق صدوق. مريم كانت تبعت لي تصويرة جملة. So مريم ما صدقيش. مريم عمل خطبة لاسم العرس الغادة أصلا. غدا ما تنجمش تكذب. سلسبيل مسكينة مسكينة بالحق مسكينة. شكون آخر جيهان؟ قلت لهم في التاكسي جملة سلسبيل. وفارس يسكن في الشرق ومريم في الغرب، معناها ما ينجموش يروحوا بعضهم. سلسبيل وجيهان. جيهان شرقت بينا. شرقت سمعتني نحكي. كنت باش تقول لي راهو معايا. Okay. شنو ما بعتك. Donc مريم 10 على 10، سلسبيل 8 على 10، جيهان 7، غدا بالماء. غدا منذر. وسايمة منظر. See you. So هذا كان الفيديو لليوم. Thank you Marka for filming with me. Next week. For me. Tomorrow. تنسوش تعملوا like subscribe. وقال تفرجوا في الفيديو لقطة من الفيديو تقدم انتم حتى عليكم. ليه ما تفرجوش فيه؟ صرت وين ليه؟ Okay. اسمع نحيهم. Bye bye. بالحق والله نحيهم مش نفس الخليقة خاط. Bye. قبل ما كنتش نخلص توا نخلص كبرت. نسيتك بلانت. ليه نحب فلوس؟ استغفر الله، فلوس أخضر الدنيا. نشيرس. بتحكي لك كبرت. يزي. Bye bye. Bye.